Hello les amis, j'espère que vous allez bien. Alors, اليوم جيتكم une nouvelle vidéo راح نديرو فيها le 4e chapitre تاع immunologie اللي هو le complément. هاد le chapitre beaucoup plus فهمه. Donc, soyez en forme, إن شاء الله تكونوا en forme باش تبقوا معايا bien وتفهموا. Alors, le complément c'est un ensemble des protéines. هاد les protéines يكونوا thermolabiles. Thermolabile, ça veut dire quoi? C'est-à-dire كي تكون درجة الحرارة فوق اللازم تكون كبيرة راح يديزاكتيفاو راح ما يولوش يخدموا نلقاوهم سيركولونت في السيروم يدوروا في لو سون يعني يدوروا مع لي زونتيكور داكور ou bien membranaire هذه membranaire après تفهموها كي نكمل لكم le chapitre هذا. Leur rôle reconnu était de compléter l'action des IG ou bien les anticorps sériques, c'est-à-dire sériques li ماشي جايين لاصقين genre li جايين libres. Donc هما يساهموا مع les anticorps باش يقضيو على le pathogène. Donc يعاونوهم. C'est pour ça نعيطولهم des compléments. تما اسم على مسمى. يكملوا le rôle تاع les anticorps. Mais la différence c'est que هما ماشي spécifique ماشي نوعيين. Plus عندهم un rôle تاع régulation après نعرفوه وكاين 35 بروتين من هاد النوع. Voilà. Mais 12 منهم اللي راح يدخلوا في l'inflammation ou les autres يدخلوا في la régulation. La régulation, c'est-à-dire كيفاه يتحكموا في بدء وفي نهاية الاستجابة المناعية. Donc, j'espère que تكونوا فهمتوا هاد الحاجة. Pour passer à une autre chose, il y a les fonctions de complément. Donc, la première fonction, il y a la défense antibactérienne et antivirale. C'est logique parce que هو راهو يعاون في les anticorps, c'est-à-dire راهو يعاونهم باش يحميو le corps تاعنا contre les bactéries et les virus et tout agent pathogène. Deuxième rôle, il y a l'opsonisation. Opsonisation, قريناها في le premier cours تاع immunologie et de certains agents permettant leur phagocytose. Donc, يساعدوا في l'opsonisation ou la phagocytose تاع les substances pathogènes. La troisième fonction, pardon, métabolisme des complexes immunocirculantes. Le métabolisme هو حاجة أساسية مفروغ منها في حياة الكائنات الحية كاملين. Parce que le métabolisme هما كاع الوظائف الحيوية اللي تسمح لنا باش نعيشو. Donc هاد لي كومبليمون يدخلوا في الوظائف الحيوية اللي تسمح بيعيش les complexes immunocirculantes. C'est pas زعما une chose qui est compliquée ou là, c'est juste فهموا واش قلت لكم. هذا ما كان ما تحقوش d'autres détails. Alors, le site cellulaire de la synthèse. وين يتخدموا في les hépatocytes اللي هما les cellules du foie اللي هو الكبد. Alors, les deuxièmes هما les monocytes et les macrophages. تشفاو في le premier cours تاع immunologie قلت لكم les cellules اللي هما les macrophages ou les monocytes راح يرسلوا بروتينات اللي هما C5A et le C3A اللي هما نوع من انواع بروتين de complément باش يتجبدوا عندهم les cellules circulantes اللي يكونوا في هذاك الوعاء الدموي. Après عندنا les cellules épithéliales et les fibroblastes et les cellules du système réticulo-endothélial. يعني هادو هما وين يتركبوا وين يقدروا يتركبوا pas plus pas moins. صح. les anticorps تاعنا حكموا les pathogènes اللي كانوا يدوروا في لو كور تاعنا حكموهم هكا هامليك. les anticorps حكموا لنا les pathogènes هم محكومين مي راهم يستناو
عفسه تساعدهم باش يقتلوهم باسكو كيما قرينا في لو كور تاع لي زونتيكور بلي هما يديروا لا نوتراليزاسيون، ما يقتلوش لو باثوجين ما يحكموه وما يخلوش يهرب وينحولوا القدره تاعو. الوغ يعيطوا لي كومبليمون، يعيطوا لهم يقولوا لهم ارواحوا تكملوا لنا خدمتنا، عبيها اسمهم كومبليمون، ارواحوا تكملوا لنا خدمتنا وعاونونا باش نقضيو على الباثوجين. الوغ واش حيصرى؟ لي كومبليمون حيتاكتيفاو سوا بار une voix classique, soit par une voix alterne, soit par une voix lectine. Alors, في هاد لا voix لازم نبداو بمعقد انتيكور انتيجين. ما تقدرش تبدا هاد لا فوا اذا ما تشكلش عندنا معقد انتيكور انتيجين. هاوليك لونتيكور وهاوليك لونتيجين هم لاصقين دايرين معقد. سوا هاد الانتيكور يكون سوا من نوع اي جي ام سوا من زوج اي جي جي. زوج اي جي جي شفاو عليها سوا واحد اي جي ام سوا دو اي جي جي. الوغ نوريلكم بلو شيما خير. في هاد لو شيما عندنا لي 3 فوا مع بعضهم. هاي ليك لا فوا كلاسيك، هاي ليك تبدا منا وتروح هنايا. الوغ كي صرا هاد المعقد يتشكلاتو راح يجي واحد لو بروتين تاع لو كومبليمون اللي نعيطولو لو سي 1. هاد لو سي 1 يتثبت غير مع لي زي جي ام، اي جي ام اللي لاصقين مع الباثوجين باين، او بيان مع الاي جي جي مي لي تكون لا سو كلاس تاعهم. قريتكم في لو ديرنيي كور بلي لي زونتيكور مقسمين من نوع اي جي جي مقسمين ل 4 كلاس. دونك هاد لو سي 1 يتثبت سواء مع لا كلاس نيميرو 3 تاع لي اي جي جي او بيان لا كلاس نيميرو 1 و غار فري غار باش يرتبط مع لا كلاس تاع نيميرو 2. قبل ما نعرفوا هاد لو بروتين واش راح يكونوا لي كونسيكونس تاعو وكيفاش يخدم لازم نعرفوا من واش متكون. دونك هو جوغ سي ان بوليبيبتيد جاي معقد فيه بزاف لي سوجونيتي منهم لو C1Q لو C1R et لو C1S. كل وحده من هاد لي سوجونيتي عندها ان رول سبيسيفيك. باغ اكزومبل هاديه الدور تاعها سي ليي افيك لا فاس FC pardon FC تاع l'anticorps. هاي ليك لا فاس FC تاع l'anticorps كنت نوريلكم. هاي ليك ل FC جوغ ترتبط مع هاد البلاصه هادي كومبلي. ou le C1R c'est le rôle de régulation et le C1S rôle astérase. c'est un rôle astérase. هادو كاع يتكمتلايمين مع بعضهم ولاصقين مع calcium. voilà il s'active d'une manière séquentielle. يخدموا بالداله ماشي على ضربه واحده. هذا واش لازم تعرفوا على لو سي 1. نتوما راكم تقولوا ايه خلاص فهمنا خلينا من لي ديتاي نسحقوا نعرفوا كيفاه هاد لو كومبليمون يبدا جور كيفاه يتاكتيفا حتى باش يوصل يقتل لو باثوجين. الوغ واش يصرى؟ عندنا لو سي 1 اس اللي خدمته استيراز. سي اون سيرين استيراز كي كليف معناتها شغل تفرقع كيما نقولوا طرطق. Le C4, c'est un autre protéine de complément. Donc, le C1S يطرطق لنا واحد لو بروتين دو كومبليمون واسمو لو C4. من بعد واش يمد لنا؟ دونك هاكا نكتب لكم باش تفهموا. C1S يطرطق لو C4 يمد لنا C4A et le C4B. Voilà. et en même temps يروح تاني تطرطق لو C2 و هاوليك لو C1S نفسه في نفس الوقت يروح يطرطق لو C2 يمد لنا C2A et C2B. فوالا يمد لنا نفس الشيء. دونك هادوما يروحوا للسون يروحوا للدم عندهم ان رول سبيسيفيك يديروه. جينيرالمون لو رول اللي يديروه هو تاع الانفلاماسيون كيما اللي حكينا عليهم لو C5A et لو C3A جو رول في الانفلاماسيون باردون.
اي هادوما واش يصرالهم لو سي 4 بي اي لي سي 2 بي يتحدوا. انا ما حبيتش نوري لكم هاد لو شيما بزاف باسكو ايلي كومبليكي، مي جوست كو تفهموا هنايا تقدروا تخزروا في هدايا وتفهموا كاع واش راهو صاري. هامليك قلت لكم يتكليفاو هادوما تاع لو سي 2 وهنا ما كتبولناش تاع لو سي 4 اون ديتاي. الوغ هنايا لو سي 4 بي et le C2B يتحدوا يولوا le C4B2A. وهذا لو كومبلكس ما تقولوليش كيفاه تسماوه هكا C4B2A، هما نفحت لهم كي ندمجوا هادوما يعطيني هاد لو كومبلكس نسموه le C3 convertase. فوالا. وهذا تاني بدورو واش راح يدير، راح يتفيكسا sur la membrane تاع لونتيجين. دونك عندنا هكا لونتيكور وهذا لونتيجين اللي راهو لاصق مع لونتيكور. هذا لو سي 3 كونفرتاز راح يجي يلصق هنايا، حيلصق في لا ممبران ديالو. كي يلصق واش راح يدير، راح يزيد يطرطق لو سي 3. الوغ لو سي 3 كونفرتاز راح يطرطق لو سي 3 ومن بعد هذا تاني تيمد لي سي 3 ا اي سي 3 بي. كي العاده لو سي 3 ا libéré dans le sang، هذا اللي يدير لو رول تاع انفلاماسيون، il va se libérer. et le C3B واش راح يدير، راح يتفيكسا قدام هدايا، قدام لو كومبلكس هدايا، راح يتفيكسا معاه في لا ممبران ياك. ابري واش يزيد يصرى، هادوما لي دو مع بعضهم اسمهم ولا اسمهم سي 5 كونفرتاز. جوغ سي كيما لا بوزل، جوغ راكو تلصقوا في العفايس وتعطولهم اسم. سي ان جو. دونك لو سي 5 باردون كونفرتاز هكايا. وهذا واش راح يزيد يدير، il va cliver le C5 وين حيزيد يمد لنا لو C5A et le C5B. هذا يتليبيرا في الدم وهذا يروح معاهم يزيد يلصق معاهم ياك. ابري راح يزيدوا يجوا خلاص دوكا ما كانش طرطيق واحد اخر، هذا لو ديرني طرطيق تاع لو سي 5 كونفرتاز. راح يزيدوا يجوا دوطخ بروتيين دو كومبليمون، لو سي 6 لو سي 7 لو سي 8 et les poly C9. راح كاع يلصقوا معاهم، يزيد يلصق يزيد يلصق يزيد يلصق فوق لا ممبران تاع لونتيجين. ابري هاد الخلوطه كامل هاد كاع لي بروتيين اللي لاصقين مع بعضهم يشكلوا لنا معقد نعيطولو لو ماك. لو ماك c'est-à-dire le complexe d'attaque membranaire. واش راح يديروا، راح يديروا ثقبه في هاد في لا ممبران تاع لو باثوجين مما يؤدي لدخول الماء وبزاف سبستانس اللي هما دوك نقول لكم عليهم باردون لو بوتاسيوم. فوالا يدخل لو بوتاسيوم et des acides ribonucléotides. دونك كيفاه تدخلوا هاد العفايس، دخلوا بار اون فيت بار ثقبه. هاد الثقبه ما جاتش وحدها، جات بار هاد لو ماك اللي هو هاد لو كومبلكس اللي كان يدير دي موفمون نعيطوا لهم دي موفمون الكتروليتيك. على جال هاد لي موفمون صرات ثقبه ودخلوا كاع هاد العفايس. راني نعاود لكم باش تفهموا بيان. الوغ مور ما دخلوا هاد العفايس واش حيتصرى، لا ديستركسيون دو لونتيجين، راح يقضوا على لونتيجين. ايماجينيو هو يتعمر لداخل يتعمر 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 بوم حتى يطرطق. الوغ هكايا يكونوا عاونوا باش يقضيو على لاجون باثوجين. حنوري لكم برك باغ هاد لو شيما. الوغ بور ريزومي، اول حاجه واش تكون عندنا، يكون عندنا معقد انتيكور انتيجين، ومن بعد واش يجي لو سي 1. هذا لو سي 1 اللي هو نعيطولو هكا ولا نعيطولو سي 1 كيو فاصله ار فاصله اس نفس الشيء، يجي يتثبت مع لونتيكور ومن بعد واش يصرى، نوع هدايا تاع لو
C1S راح يطرطق لو C2 et le C4 بلا لي ديتاي. ومن بعد واش راح يمدونا لي دو؟ راح يمدونا ان C3 كونفرتاز ديريكتومون. هاد لو C3 كونفرتاز يروح لا ممبران تاع لونتيجين، باردون، لا ممبران تاع لونتيجين ويتثبت فوقها هكا. زعما نكبروها باش تشوفوا بدا هكا، يروح لا ممبران تاع لونتيجين ويتثبت فيها. ابري يجي ليه ان C3. هاد لو C3 راح يزيد يطرطقو وياخد منه برك لو C3B ويلصقو كيف. ابري هاد المجموع تاعهم نسميه لو C5 كونفرتاز. ابري هاد لو C5 كونفرتاز هاوليك يزيد يجيه ان C5. هاد C5 راح ياخد منه غير لو C5B، يزيد يتبتو معاهم. فوالا هذا ما كان. ابري يزيد يجي لو C6 لو C7 لو C8 et le poly C9 يتبتهم كاع يتيك معاه والمجموع تاعهم نسموه ماك. فوالا ولا نعيطولو نكتبو هكايا لو C5B C9. فوالا مي بروف حمزه تحبكم تكتبوا لها هنايا بولي C9، تحبش كي تكتبوا C9 برك. فوالا ابري نكتبو هنا اون ليز، يعني كيف نقولوا بالعربيه سي اون جور يقضي عليه، زعما يشوهو ويقضي عليه، سي تو. دونك جيسبر كو فهمتوا هاد لا بارتي. لا بروشين بارتي حندير لكم فيها لي دو ديرني فوا.